طب يا دكتوره فعلا انا مطحونه، تقول لي فعلا انا مطحونه والوقت ما فيش وقت، وانا مش قادره وحاسه ان انا دايره في ساقيه ولا عباده ولا صلاه وبتاع، والصلاه بصليها بالعافيه والقران مش ركزوا معايا بقى، وورقه وقلم، ومهم جدا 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 تاني الكلام اللي انا بقوله قبل الحلقه ما تخلص، وحطيه جوه عينيكي، كلام حطيه كده عليه بعقلك وحطيه جوه عينيكي وقلبك. حاجات تعمليها، 3 حاجات بتعمليها قبل ما تنامي، اهم نص ساعه قبل ما تنامي وساعتين على مدار اليوم والليله. يعني من ال 24 ساعه هاخد ساعتين عشان تستريحي جسديا وقلبيا. اسمعي كلامي وما يجيلكيش الهسس ولا الحبوب ولا الصداع ولا كده. اهم ساعتين في اليوم بعمرك، الساعتين دول بعمرك كله. اول يومك ازاي تنظميه، وازاي يبقى عندك وقت كده وتحددي المهام بتاعتك وتنجزي، وتتخصصي ازاي وتخصصي وقت لكل منهم، ده وقت كذا، لا ده وقت لنفسي، لا ده وقت كذا، عشان تعرفي تقاومي يا بنتي، وعشان تعرفي تعطي بروح حلوه محتسبه اجرك عند الله سبحانه وتعالى. وقت قبل النوم نص ساعه فقط. انا عايزه اقول لكم امي جت تبات معانا مره، قعدناها بقى الطقوس ما قبل النوم، قالت ايه ده اللي انتوا ايه اللي انتوا بتعملوه ده، كل ده نقع. وقت قبل النوم اول حاجه تعمليها النوم، النيه، انا نايمه على افضل العزائم. طقوس النوم ذات نفسها، بصي رقم 1 بتنامي على وضوء. معلش نامي على وضوء، يعني ما جاتش الدقيقتين الثلاثه اللي انت بتتوضي فيهم كذا. عارفه تكسبي اجر ايه؟ حديث. انا بقول لك الحاجات اللي انا بقولها لك دي علشان دي حاجات هتساعدك في تاني يوم. اسمعي كلامي، اللي قبل النوم واللي اول ما تصحي. اخد اجر الحديث بتاع النبي: ما من عبد بات على طهور ثم تعارى من الليل صحي فسأل الله عز وجل شيئا من امر الدنيا، رب اهدني وسددني وعافيني والخيري الدنيا، اي حاجه من امر الاخره الا واعطاه الله سبحانه وتعالى. ادعي بقى، ادعي بخيري الدنيا والاخره، خلي ربنا يمن على بيتك بالبركه. نامي متوضيه، وخديها عهد بينك وما بين نايمه متوضيه. تاني حاجه قبل اتوضيتي ركعتين 2 خفاف، ركعتين ب10 آيات، 10 آيات بس، واكسبي أجر حديث النبي صلى الله عليه وسلم، صلوا عليه: من قام ب10 آيات في ليلة لم يكتب من الغافلين. بكده أنا بقى إيه؟ إن شاء الله بعيدة عن الغفلة والتقصير والقهرة بتاعت تاني يوم. طيب يبقى النية، أنام على أفضل العزائم، إن شاء الله يا رب بكرة إن شاء الله أكون صالحة وأعمل كذا وأعمل كذا وأعمل كذا. رقم أقوم بقى أصلي الفجر وكل الحاجة والقيام والهيصة دي، وبعدين أصلي ركعتين خفاف ب10 آيات عشان لا أكتب من الغافلين. أي 10 آيات عايزة تاخدي لك بقى الزلزلة مثلا والتقاص، عايزة تاخدي لك تبارك مثلا الذي بيده الملك، دي هقول نصها هنا ونصها وأنا بنام مع الأولاد. حلو. تالت حاجة هتسبحي 33 وتحمدي 33 وتكبري 34. ده احسن لكما من خادم، احسن لو جبتي خادمه منزليه تساعدك والكلام ده. كنت سيدنا علي والسيده فاطمه لما ايدها اتبرت من الراحه، عماله تطحن الراحه بتاع القمح حبيبتي، ايديها عملت، قالت له يا علي في نفل جه، اسال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ابوها يعني، اسال رسول الله ان يجيب لنا خادم. فراح سيدنا علي وبص على النبي عليه السلام فاتحرج وفضل واقف كده سيدنا علي، فالرسول صلى الله عليه وسلم شاف، الله عليك عليه الصلاه والسلام، يا بخته. راح النبي صلى الله عليه وسلم رجع فقال له: قال والله كنا عايزين كذا واستحيت يعني. الا ادلكما على خير مما سالتما، حديث النبي: اذا اخذتما مضاجعكم انتوا الاثنين، انت والزوج، او اويتما الى فراشكما فسبح 33 واحمدا 33 وكبر 34 فهو خير لكم من خادم. يعني ايه اللي جاي هيساعدني تاني يوم؟ ملايكه مثلا مش عارفين. طب ربنا يديك صحه، الله يا رب يديك الصحه ويبعد عنكم كورونا والدنيا كلها. يعني شغل البيت بقى سهل، بقى فيه راحه، بقى فيه راحه في القلب والنفس. حاجه الاخيره بتنفضي سريرك 3 مرات، تجيبي اي حاجه الاسدال بتاع تنفضيه 3 مرات، وادعيه النوم كلها: باسمك ربي وضعت جنبي وبك ارفع من خس روحي فارحمها صلتها فاحفظها ما تحفظ بعبادك الصالحين، ايه الكرسي، وبتدعي: اللهم وجهت وجهي اليك والجت ظهري لا الجا ولا منك الا اليك، كل ادعيه النوم. ونامي على افضل نيه وافضل العزائم تقومي بيها في الصبح. كل ده بياخد نص ساعه، نص ساعة تنجيكي، نص ساعة ما تخليكيش من الغافلين، نص ساعة يبقى دعائك مستجاب، نص ساعة في ملايكة عمالة تستغفر لكي طول ما انت نايمة على طول لحد ما تصحي. نشاط وهمة تاني يوم، ومفيش غفلة، في بركة، في دعاء مستجاب. الدين ده جميل قوي، الدين ده حلو ما شاء الله صراحة، الحمد لله والله على الإسلام. طب لما تصحي
باقي بقى الساعه ونص اللي قلت لك عليهم، قلت لك ساعتين بحياتك، ساعتين في اليوم ما يعدوش مني، نص ساعه قبل ما تنام، ساعه ونص اما تصحي. اول حاجه صلاه الفجر، يا سلام لو قمتي قبليها، جميل جميل لو صليتي قمتي قبليها وتصلي. بصي عينك وروحك في صلاه الفجر، اوعي تضيع منك صلاه الفجر. تكسبي اجر ايه؟ اجر حديث النبي صلى الله عليه وسلم، ركعتي الفجر خير من الدنيا وما فيها. دول اذا كان دولت اجر السنه، ما بالك اجر الفرض. كمان تاخدي اجر وثواب الحديث، البركه بتاعت النبي صلى الله عليه وسلم، يدعي لك بالبركه، اللهم بارك لامتي في بكورها. كمان يا بختك يا بختك ويا سعدك يا اللي يدعى لك النبي عليه السلام وفزتي بدعاء البركه من النبي عليه الصلاه والسلام. وكمان بركه الحديث من صلى الفجر فهو في ذمه الله. الله الله، عارفين يعني ايه؟ يعني جمال معيه ربنا، جمال حفظ الله ليكي، جمال تولي الله عز وجل ليكي، انت في ذمه الله وحفظ، محدش يقدر عليكي. بس هو محدش يقدر عليكي مش جبروت، يعني صالحه ان شاء الله. كمان بدأت يومك بطاعة، اللهم بارك. طيب تاني حاجة قلنا خلاص صلاة الفجر، تاني حاجة أذكار الصباح والمساء، تاخد نص ساعة تقريبا، بس تقوليها بقلبك، قوليها بقلبك. بصي كده الأذكار حصن وبركة وعون واستعانة وتوفيق وسداد وأنس أنس أنس بالله. بسم الله، خايفين من بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماوات السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، اللهم يعوذك من الهم والحزن. ولا شوف الحديث الجميل، اللهم إني أصبحت منك في نعمة، تفتكر النعم وعافية وستر، فأتم علي يا رب نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا 3 مرات إلا أتمها الله علي. إيه الجمال، حصن يا أولاد، الأذكار حصن يا بنات يا نساء، ما تسيبوش الكلام ده. ثالث حاجة قراءة سورة البقرة، اوعي ساعة إلا ربع تقريبا بقراءة الحضر، ساعة إلا ربع، اوعي أخذها بركة ولا يستطيعها البطلة، جربيها ومش هتندمي. رابع حاجة النوتة بتاعتك بقى، اللي خلاص عملت الأمور اللي تساعد قلبي وجسدي إن أنا يعني على إيه؟ على العطاء، على العطاء. وركزي بقى إيه اللي ينفع. بصوا ما ينفعش ما تكتبيش، ما ينفعش ما تكتبيش المهام او تعمليها بالليل او تعمليها الصبح، انا ورايا كذا وفي دماغك، هتلاقيها ده في دماغك هيبخر، لا اكتبي، اكتبي علشان الكتابه صيد الخاطر، اكتبي. وراكي ايه في النهارده؟ ورايا تنظيف مثلا غرفه، التنظيف هاخد غرفه واحده بس، ما تجهديش نفسك، غرفه واحده بس، او هاخد الجنب اليمين من المطبخ بالرفف بتاعته، وبعدين بكره الثلاجه، بعدين مش عارفه ايه، عندي غسيل ونشير ومش عارفه، يبقى ربع ساعه. طب مين المهام دي ينفع افوض فيها؟ ايه الغير عاجل اللي ممكن على مدار الاسبوع يؤجل؟ هام وغير عاجل خلاص يبقى ينفع ان انا افوضه. ايه المهام اللي هفوضها لاولادي؟ ايه المهام اللي هفوضها لزوجي؟ ورقه وقلم وطلبات الاسبوع اللي هي بتاعه الشراء او غير، او طلبات الشهر لو انت متعوده، زي الحاجه اللي انت متعوداها. وقت بقى تربيه اولادك هعمل ايه؟ تعديل السلوك، حكاوي عن السيره النبويه، كل يوم بحكي، نوعي بقى، مره سيره، مره عقيده، مره حديث، مره مسابقه، مره حب وكلام، انا قاعده معاكم ادردش معاكم بس. وقت القراءه بتاعتك اليومي ليا ساعه على الاقل قراءه، استجمي بقى، اشربي عصيرك، الاسبريسو بتاعك، اي حاجه، المهم افصلي ولو نص ساعه. المهم كمان يبقى فيه ليكي يوم في الاسبوع لنفسك كأنثى، لنفسك، حمام مغربي بقى وجليدي الكلام ده، حمام تركي، وشيل اللي بيتشال ده كله، وشيل الحاجه. تقول لك فضلنا نغسل يعني انقعوا نفسكم مش هقول اكتر من كده. حطي نفسك في ميه ورد، الزيوت بقى وبتاع للشعر، للضوافر ذات نفسها، والايدين ورجليكي ومظهرك يا بنتي، اهتمي بنفسك. اعطي ثم اعطي ثم اعطي، اعطي بحب واخلاص واحتساب اجر عند الله، املوا الدنيا كلها عطاء وبركه ونيه خالصه لله. ده ما يمنعش ابدا متعه القلب والعمل الصالح اللي انت بتعمليه. دمتم بخير وطيبين، وسامحوني انا طولت عليكم الحلقه دي، بس كان لازم اخد الموضوع عارفين كده لوكشه كده على بعضه، عشان ما ينفعش نقسمه تاني. ادعو الله سبحانه وتعالى النقط دي تكون وصلت لكم، ومحدش يقول انا عايشه دور، لا ما تدعيش دور الضحيه، عيشي دور العطاء بنيه